le taux d'avancement final et le dosage. Le taux d'avancement final. Le dosage اللي معروف عليه c'est une transformation totale. Alors taux بصفة عامة كتكتب XF على X max. كنتلاقاو مع الدوزاج مع جوج الاحتمالات. مرة كيكون عندنا سؤال كنستغلو فيه بأن الطو يقال 1 إلا ما طلبوهاش ليا مكنديمونطريهاش. في ديك الحالة كنخدم بأن XF يقال X max. ولكن لا طرحوها ليا كسؤال ديتيرميني الطو. في ديك الحالة خصني نلقى XF وحدة ونلقى X max بوحدة. ألور كاينين جوج ديال الاحتمالات مكاينينش بزاف. الاحتمال الأول هو دوزاج دون سوليسيون بازيك باغ لا سوليسيون داسيد كلوريدريك HCl. الطو غتكون هي XF sur X max. كنديرو الطابلو دافونسمون كتكون عندنا اون باز B بلس H3 بلس كتعطينا AH بلس H2. كنديرو طابلو دافونسمون. اول حاجه الفو ديتيرميني XF. باش لقينا XF ما عنديش منين نجيبها من غير الا بغيت نجيبها من H3 او بلس لان H3 بلس هي القابله للقياس هي المرتبطه باجهزه القياس. باش نلقاو XF خصنا نمشيو ناخذو من طابلو دافونسمون لا كونتيتي دو ماتير دو H3 او بلس. لا كونتيتي دو ماتير دو H3 او بلس هي CaVa moins XF. دو غنلقى لا كونسونطراسيون H3 او بلس هي CaVa moins XF sur VA plus VB. هنا غنلقى بان CaVa moins XF تيكال H3 بلس عامل مشترك VA زائد VB. دونك XF CaVa moins VA plus VB fois H3O+. H3O+ مرتبطة بالPH. alors XF c'est CaVa moins VA plus VB 10 moins PH. هاد الخدمة مكتبدلش كتبقى هي اللي كدار ديما. ملي كنلقاو حنايا XF خصنا نلقاو X max. باش نلقاو X max عندنا لا رياكسيون ديالنا هي لا باز بلس H3 بلس كتعطينا AH بلس H2O. خصنا نعرفوا لو رياكتيف ليميت. اون ديتيرمين لو رياكتيف ليميتون اون ديدوير X max. عندنا جوج طرق سواء اون كومبار CaVa اي CpVB. علاش؟ لان الكوفيسيون ستيكيومتريك هنايا واحد وهنا ايضا واحد اللي صغير فيهم غادي يعطينا X max. ولا في باننا كندويو على الدوزاج كنشوفوا لو فوليوم VA فيرسي نقارنوه مع لو فوليوم VAE à l'équivalence. Il a كانت VA صغر من VAE alors le limitant هو H3+ et X max هي CaVa. إلا كانت VA كبر كيكون le limitant هو la base و X max هي CpVB. À l'équivalence B H3+ sont tous les deux limitants. donc X max est égal à CaVaE égal à CpVB. هاد la relation كتقول لي بأن à tout moment وقت ما بان ليا فواحد l'expression CpVB نقدر نحيدها ونعوضها ب CaVaE. باش نلقاو الطو غالبا حنايا كنخدمو بهاد لوكا و VA inférieur à VAE. كيكون عندنا المبيان ديالنا على هاد الشكل وحنا خدامين قبل التكافؤ فهاديك لازون الزرقاء فاش عندنا VA صغر من VAE. هنا XF اللي لقينا قبيله هي CaVa moins VA plus VB 10 moins PH. X max غتكون هي CaVa لان حنا خدامين قبل ليكيفالونس. دو الطو هي XF sur X max واللي قسمناها على CaVa كتولي عندنا الطو هي 1 moins VA plus VB fois 10 moins PH divisé par CaVa. الحالة الثانية اللي غنتلاقاو معها هي الدوزاج دون سوليسيون اسيد باغ اون سوليسيون بازيك NaOH. طو كتبقى هي الا درنا طابلو دافونسمون غتكون عندنا اناسيد مع ليزيون و H- كتعطينا لا باز بلس H2. نفس العمليه غادي ندويو على XF. باش ندويو على XF خصنا ندويو على شي حاجه اكسيسيبل زاباغاي دو ميزور. باش نعبر PH ولا كوندكتونس و كوندكتيفيتي خصني ندوي على H3 بلس مثلا ولا ندوي على OH-. حنا عندنا هنا OH- في اكواسيون الوغ خصني نستغل لا كونتيتي دو ماتير ديال لي زيون OH-. الوغ من الطابلو دافونسمون هنا لا كونتيتي دو ماتير دي زيون OH- سي CpVB moins XF. دو لا كونسونطراسيون CpVB moins XF sur VA plus VB et CpVB moins XF c'est égal à VA plus VB fois la concentration des ions OH-. donc غادي نلقى l'expression ديال XF. or KE c'est égal à H3 plus fois OH-. alors غادي نلقى OH- هي KE sur H3 plus et je remplace dans l'expression et elle devient XF CpVB moins VA plus VB KE sur H3 plus. نقدر نعوض KE H3 plus plutôt l'équivalent ديالها en PH ونقدر نعوض KE l'équivalent ديالها en PKE. en fin de compte on aboutit à CpVB moins VA plus VB 10 puissance PH moins PK. هذا l'expression ديال XF. alors là بغينا نلقاو l'expression ديال X max. غادي نديرو نفس الخدمه باش نلقاو X max. عندنا دو ميثود سواء جو كومبار CaVa اي CpVB في بان الكوفيسيون هو واحد ولا نشوف لو فوليوم فيرسي ونقارنو مع لو فوليوم على ليكيفالونس. الا كان VB صغر من VBE الوغ لو ليميتون هو OH- X max CpVB
إذا كانت VB كبر لو ليميتون هو لا سي X max هي CAVA à l'équivalence les deux sont limitants et on a CAVA كتساوي CBVBE. هاد لا غولاسيون كتقول à tout moment فوق تما تلاقيت في التمرين مع CAVA نقدر نعوضها ب CBVBE والعكس صحيح. غالبا غادي نتلاقاو مع ديك الحالة فاش كتكون VB صغر من VBE ديكويرتو دون لو كا و VB صغر من VBE. إلا شفنا الجرافيك ديك البلاصة الزرقاء اللي عندنا بها غلط وهي علاش غادي يسولونا. الوغ لقينا ليكسبرسيون ديال اكس اف عرفنا ليكسبرسيون ديال اكس ماكس ودو ليكسبرسيون ديال تو كالكول في غتعطينا تو تيكال 1 موان في ا بلس في بي 10 بويسونس بي اش موان بي كا او ديفيزي بار سي بي في بي.